شو؟ Get ليش؟ the fuck away from me. Why Get the fuck away from me. why doing this? Why doing this? What ليش did انت what did I do to you? What? What did I do to you? Yeah, I do. Why treating me like this? Get the fuck Why away from why me. Get the fuck away. why treating me like this? What did I do Are to you you? fucking serious? What You what fucking Sunday. Why treating me like that? What have I done to you? Excuse me, why you treating me like this? I do it. Why? ليش ما بتشتغل مثل الرجال؟ What بس ما في nobody help me, man. No, like ساعدني. ليش انت ليش ما بدك روح تساعدني؟ ساعد حالك. ليش يعني؟ روح ساعد حالك. Can you help me? Can you help me, please? Oh. Oh. يسعد يا ازيكم حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام، ان شاء الله بريماكم. كريستيانو يوسف كباني. يوسف قباني مو كباني، لسه بتقلي كباني. كباني. قا قا كباني، okay. قا. Okay كريستيانا، شو الفيديو اليوم؟ اليوم انت اليوم شوفوا يا جماعة، حاليا نحن بوسط شوارع بريطانيا، بوسط شوارع لندن، حبايب القلب. اليوم فيديو تجربة اجتماعية، مثل ما شايفين شو لابس، جلابية وحامل عكازات وعامل هيك لرجلي. طبعا حبايب مجرد تجربة اجتماعية، لا حدا يفهمني غلط، الله يعافي كل مريض يا رب. الفيديو مجرد تجربة اجتماعية، تمام؟ رح روح عند المسلمين، عند العرب، شوف العالم هون، حتى الاجانب كمان، واسالهم على مساعده. رح امشي هيك لعندهم، تمام؟ اسالهم اذا بيساعدوني كمسلم، مثل ما شايفين لباسي حبايبي، تمام؟ واي شخص بيساعدني رح يربح جائزه او ما بعرف شو بده يصير بهذا الفيديو حبايبي. مثل ما شايفين العالم كلها عم تطلع فيني هون بلندن. طبعا اذا انت جديد بالقناه واول مره عم تشوفنا، لا تنسى تشترك بالقناه. اتمنى لكم مشاهده ممتعه للفيديو. يلا. Excuse me. Hi, excuse me, man. Hi, right. How you doing? You good? Yeah. I just, where are you from, brother? I'm from I'm Kurdish. Kurdish. Do you speak Arabic? Yeah, but تحكي عربي؟ نعم، بحكي عربي. والله حبيبي، ربي كيف يسعدك. الحال؟ كل شيء منيح؟ والله الحمد لله، الحمد حبيبي. لله. مثل ما شايف انا رجلي، ما عندي شغل، ما شو ما المشكلة؟ معي مشكلة برجلي وما معي مصاري. بدي مصاري او تعطيني اي شيء، تعطيني يعني بس انه تساعدني او اي شيء، please. ساعدك، بس ليش بدك المصاري؟ بدي مصاري، بدي اكل، جوعان. شو ما بدك مصاري؟ ما معك مصاري ولا ما شو؟ ما معي مصاري. ليش ما بتشتغل؟ ما بحسن، قلت لك لا. معي معاق انا، ما انت بحسن. هون مثلي ورجل مثلي، ليش ما بتشتغل؟ بس اعطيني اي شيء مشان الله. ها؟ مشان الله اي شيء. طيب اعطيني لا، لا، مصاري ما معك عندي، انت. ما عندي، ما عندي. شو ما عندك؟ لا، ما عندي. مشان الله. ما عندي. شو؟ شو ليش؟ Fuck away from me. Why Get the fuck away from me. why doing this? Why doing this? What ليش did انت what did I do to you? What? What did I do to you? Yeah, I do. Why I treating do. me like this? Get the fuck Why away from me. why treating me like this? What did I do to you? What You what fucking Sunday. Why treating me like that? What have I done to you? Excuse me, why you treating me like this? I do it. Why? ليش ما بتشتغل مثل الرجال؟ What بس ما في nobody help me, man. No, like ساعدني. ليش انت ليش ما بدك روح تساعدني؟ ساعد حالك. ليش يعني؟ روح ساعد حالك. والله روح ساعد حالك. ليش يعني؟ روح ساعد حالك. والله. Yeah, I'm good, thank you. Just Need a hand up? Yes, please. Can you please help me? Oh, thank you so much. Oh, thank you. You okay? Yeah, I'm good, thank you. Fall. Yeah, thank you. That guy treated me very bad. You know, I Did don't he know. push you? No, he didn't push me. He just like reject me. I don't know, because I'm Muslim or. I'm really sorry about Don't that. worry. Thank you so much for your help. I'm sorry. Thank you. Thanks Okay, a lot. Take care. You too. Thank you. Thank you. يا جماعة هذا. No, no, thank you very much. Thank you. Excuse me. حبيبي، السلام عليكم. عربي. Excuse me. يا جماعة، ما بعرف ليش هيك عاملني الشب. Excuse me. Excuse me, brother. How you doing? You okay? Where are you from? Yemen, from here. You speak Arabic? Yemen. والله you speak Arabic. Oh، ما شاء الله. والله brother، انا هلا هون ببريطانيا بلندن، مثل ما شايف انا هيك اموري تعبانه شوي، بدي مساعده، مثل انه مثلا تساعدني او مثلا طعميني، جوعان، او نروح معك على البيت، بما انك انت مسلم. مسلم انت، صح؟ عربي اكيد مسلم، صح؟ هلا ممكن العرب مسلمين ممكن، بس اليمن اهل الكرم واهل الجوده. بس تعطيني مصاري او شيء، فيك تعطيني تساعدني؟ ها؟ مصاري، اي شيء. عندك مصاري؟ عندي. والله محتاج جدا، please، رجاء يعني. الله الله ان شاء الله بيساعدك وبيعطيك. يعني انا هلا عم بسال العالم. حتعطيني مصاري؟ والله ماش 25 pound والله. هذا كل اللي عندي. والله انت كفو، انت كرم كريم كثير والله. شكرا لك حبيبي، ربي يسعدك. Thank you so much. والله شكرا لك كثير، شكرا لك. Excuse me, brother، تعال هلا لأقول لك شغله. انا الحمد لله ما فيني شيء، تمام؟ والله انت كفو. انا عم صور فيديو على اليوتيوب، وفي كاميرا هنيك، الكاميرا هنيك، شايف الكاميرا هنيك؟ شايف شلون؟ عم صور يوتيوب فيديو، مجرد تجربه اجتماعيه، تمام؟ بس والله انت كفو انك، والله يا حبيبي ربي يسعدك، انت كفو. شايف هدول مصاري، شكرا لك حبيبي، ربي يسعدك. ها والله ما محتاج، شكرا لك حبيبي، ربي يسعدك، كفو، شكرا لك والله كفو. بتمانع هذا الفيديو يكون على اليوتيوب؟ لا، ما في مانع. ما في مانع. الله الله يغفر. والله عم بتساعدني؟ You okay? والله I'm good, brother. You okay? والله والله thank، شكرا كثير. Thank you so much, brother. والله thank you so much. Thank you, thank you, thanks, thank you. Brother. الحمد لله، عربي. الحمد لله. حبيبي والله عربي. طيب وينك انت؟ لانك ساعدتني انت، والله كفو حبيبي، ربي يسعدك. انت من وين؟ كردي، عربي، وين؟ كردي. والله حبيبي ربي يسعدك. طب وينك؟ انا عم صور فيديو على اليوتيوب، شوف في كاميرا هنيك، مجرد تجربه اجتماعيه، شايف؟ لانك سويت هاي الحركه ربحت معي ايفون، تمام؟ يلا ربحت معي ايفون. الله يغفرني. والله كفو حبيبي، ربي يسعدك. مجرد فيديو، تعي. انا اسمي يوسف قباني، تمام؟ انا اسمي محمد. محمد. أيوة. حبيبي، okay. شايف، انا مجرد تجربه اجتماعيه على الكاميرا، شايف؟ شايف تري؟ وهي احلى ايفون هديه لك، اختار انه بدك، ذهبي، ازرق. والله اي والله. مبروك عليك ايفون 12 Pro Max. كفو حبيبي. Thank you. والله يا حبيبي، والله شكرا، كفو. انت ردة فعلك reaction، انا عرفتك عربي، سبحان الله القلب لهف. يعني الاجانب حتى ساعدتني، بس انت عربي، سبحان الله. يا الله، شكراً. حبيبي ربي حبيبي، يسعدك. حبيبي. بدك شيء؟ شكرا لك حبيبي. يا جماعه والله رد فعل الاجانب كفو. السلام عليكم حبيبي. Okay. حبايب القلب، لهون بنكون وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله يا رب يكون عجبكم. يا جماعة مثل ما شفنا ردة فعل المسلمين ببريطانيا، والله العظيم ما توقعت ردة فعلهم يا جماعة. الاجانب شلون في منهم ساعدوني، مع الاسف في منهم ما قبلوا يساعدوني، اكيد مثل ما شفتوا الفيديو. هلا حاليا لساتني بلندن انا حبايبي. هلا هذول انا الحمد لله ما فيني شيء، فضل الله عز وجل وشلت تبع الهي. ربي يسعدكم حبايبي، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات مشان نوصل لاكبر اعداد المشتركين باقرب وقت، وتتابعوني على حسابي الانستغرام وكريستيانا. ربي يسعدكم حبايبي، بشوفكم بالفيديو الجاي، ترقبوا الفيديوهات الجاية. بتمنى نشوف دعمكم المادي على كل الفيديوهات مشان الله يرزقني كمان ونجيب اكثر واكثر باذن الله عز وجل. بحبكم كلياتكم، love you all، بشوفكم بالفيديو الجاي.